لو بجمع المغرب والعشاء واصليهم في استراحة الشغل الساعة 10. ايه؟ واحنا مش اتكلمنا قبل كده عن موضوع جمع الصلوات ده؟ حبيب قلبي، اللي رزقك بالشغل اهم من الشغل، واللي اداك الصحة اللي انت شغال بيها دي قادر ياخدها منك في اي وقت، وساعتها هتصلي غصب عنك. فانا ليه ما احترمش نفسي والم نفسي مع ربنا؟ مفيش حاجة اغلى من ديني، لان حضرتك لما تنزل القبر وتسأل من ربك مش هتعرف تجاوب من ربك غير لما يكون فعلا كان ربك الله في الدنيا، كان اللي ربنا امرني بيه اهم من اللي نفسي فيه. فعلى قدر تعظيمك لاوامر ربنا وقيامك على حدود الله عز وجل، على قد ما ربنا هيوفقك في الدنيا وفي الاخره، وساعتها بس هتعرف تقول ربي الله. فمعلش انا اسف، الشغل مش عذر. لو مش هتعرف تصلي جماعه في المسجد صلي في مكانك. المهم وقت المغرب او اي صلاه ما يخرجش للصلاه اللي بعديها غير لما تكون مصلي. ده حق ربنا سبحانه وتعالى، دين في رقبتك. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فيا حبيب قلبي، الشغل مش عذر يخليك تجمع الصلوات. وصل الفيديو لغيرك لان ممكن يكون واقع في نفس المشكله دي، فتكون دليت حد على الخير، والدال على الخير كفاعله. تقبل الله منا ومنكم، وجعلنا واياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه.